ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. تعالوا نشوف علاء جاب لنا ايه النهارده وهنطبخ ايه النهارده. اول حاجه بصل اخضر. ليه بقى؟ عشان عندنا مفاجاه بكره هتتعمل، عامله حته مفاجاه بقى. التاني بقى ايه؟ اكل النهارده كوكو، هناكل فراخ. يلا بينا ننضف الفرخه ونظبطها ونشوحها على البوتاجاز ونشوف هنطبخ جنبها ايه وجنب الرز بتاعها. وكده غسلنا الفرخه وخليناها زي الفل اهو. عملنا البصله لان انا عامل لها غرفه عشان هعمل جنبيها شويه ملوخيه. يبقى غسلنا فرختنا خليناها زي الفل. ازاي بتزيق؟ بصوا لازم تخلي الفرخه كده. ويبقى غسلنا الفرخه وخلصناها. نجيب المرته بتاعتنا او البصله بتاعتنا اهو. تعالوا كده ايه دي البصله بتاعتنا. عملنا البصل فلفل وملح. لو عندك قرن فلفل اخضر حطي عادي. الفرخه دي عشان كبيره فقمت انا ايه قطعت الصدر بتاعها، شرحت الصدر بتاعها من جوه. هبدا احشيها بالبصله اهو. احشي كده حبه فوق على الصدر وحبه من جوه. ليه يا ميادة؟ عشان تديها طعم حلو وتبقى طعمها جامد. احنا بنحبها كده يا جماعه، حتى البط بنعمله كده. عندنا بقى هنا الخل، نجيبه واقوم ايه الخل اللي هو اعواد الخل ده او اعواد السنان، واقوم ايه قافلاها كده من فوق، واقوم قافله الجنب التاني كده، وهاخدها على البوتاجاز اشوحها بحته سمنه وحبه وفص حبهان ومستكه وورق لورا، واقوم حاطه بقيه البصله اللي معايا هنا دي. بقيه البصله دي هحطها في الشوربه. تمام، يلا بينا على البوتاجاز. كده يا جماعه انا شوحت الفرخه. معلش بقى كان عندي دوشه في المطبخ. شوحت الفرخه وحطيت البصله اهي، وحطيت عليها بقيه البصل كده. تمام، وهغطيها وهسيبها تستوي مع نفسها وهوريكم بعد كده هنعمل فيها ايه. وكده احنا معانا الرز ده هنغسله وحاطين الحله على البوتاجاز. الحله هي على البوتاجاز هنحط فيها الرز، بس بعد ما تنشف شويه بننزل فيها الزيت وبعدين نسقط الرز بعد ما وبكده الزيت اهو بيتقدح. وغسلنا الرز هنسقط دلوقتي الرز في الزيت. ودلوقتي هنحط الملح بتاعنا بتاع الرز. احنا مش بنحب الملح كتير في الرز. تمام، وهنحط عقد الميه. بسم الله الرحمن الرحيم. نقلل شويه ميه ونحط الميه بتاعتنا اهو. نقلب بقى الرز واقوم مغطياه. هقلب الرز كده عشان نشوف الميه بتاعته. هيحتاج شويه ميه كمان. نجيب كده شويه ميه بالغطا وهقوم مغطيه على الرز ولغايه ما يغلي. هنقوم كده الرز بتاعنا اتشرب اهوت، والفرخه كمان قربت تستوي. مع بعض نبص كده على الفرخه ما شاء الله قربت تستوي. طبعا احنا حاطين رجلين محدش يستغرب. لسه بقى ايه ناخد مرقه من هنا او شوربه من هنا نعمل بيها الملوخيه بتاعتنا. وبكده حطينا الحله على النار اهي عشان نعمل فيها التومه للملوخيه. يلا بينا نجيب التوم من التلاجة. هنحط كده مقدار الزيت بتاعنا اهو. وبكده نقوم حاطين معلقتين توم كبار محترمين. انا بحب التوم في الملوخيه كتير. تمام، واول ما يبداوا يصفروا كده وياخدوا اللون هحط عليهم ايه الكزبره الناشفه. انا هنا محضره الكزبره الناشفه. اول ما يتحمروا كده وياخدوا التحميره حلوه اقوم حاطه عليهم شويه كزبره الناشفه. نحمص التومه تحميصه حلوه بالشكل ده. احنا حطينا الفرخه في الفرن تتحمر وتاخد لون حلو. بعد ما التومه تتحمر ننزل عليها بالكزبره، وبعد ما الكزبره تاخد ريحه كده حلوه ننزل عليها بالشوربه بتاعتنا. دي الشوربه بتاعتنا اهي ما شاء الله جميله. وكده هنزل عليها بالكزبره، حبه كزبره حلوين كده. كل ما تزود الكزبره كل ما بتدي طعم وريحه احلى. تمام، تتحمص كده
وانزل عليها بشويه ايه بقى، بالمرقه بتاعتنا او الشوربه. لو ما عندكيش شوربه، مرقه دجاج وميه وهتبقى زي الفل. هناخد دلوقتي الشوربه عشان تدي ايه، الله الله الله. وادي الملوخيه، الشوربه بتاعت الملوخيه بعد ما زودتها على الثوم والكزبره هسيبها بس تاخد غلوه، وانزل عليها بالملوخيه بتاعتنا المجمده اللي احنا مفرزينها، مش مجمده من بره، لا احنا مفرزينها، والثوم ده احنا مفرزينه. ونزلت كده باول كيس ملوخيه، وهحط الكيس التاني وهسيبها تفك مع بعض. اهم حاجه ان انت تحطي الملوخيه جامده كده، ما تخليهاش لغايه ما تفك. هي هتفك في الشوربه وتوطي عليها النار، ما تعليش النار عشان ما تسقطش. تمام. وادي الشوربه معانا ورا، والرز خلص، والفرخه في الفرن، واول ما نغرف هوريلكم. الف هنا وشفا على قلوبكم، وما تنسوش تفعلوا الجرس وتشتركوا في القناه عشان يوصل لكم كل جديد وجديد من مطبخ ميادة وبنات. وطبعا ادي الملوخيه بتاعتنا اهيت، بس انا شلت منها طبق على جنب، طبعا ما قدروش يستحملوا حلاوه الملوخيه واخدوا طبق. بصوا العرق بتاعها. الملوخيه دي يا جماعه احنا مفرزينها عندنا في البيت. اللي عايز الطريقه يخش على القناه عندي مطبخ ميادة وبناتها، ونورتوني، واهل الف هنا وشفا على قلوبكم.